ازيكم عاملين ايه؟ معانا سامي يا جماعه، ده اخويا. سامي ده اخويا، جاب الجراب ده. قرب كده يا علي. جراب يا جماعه عشان الناس، بس ده اللي الناس كانت بتبيعه توكيل. جابه بكام يا سامي بأمانة الله؟ ب 1200 جنيه. ب 1200 حبيبي، الله يخليك. جابه ب 1200 جنيه. وايه بقى؟ مش اللي بيقرا ماكس اف كمان. 17 برو ماكس ب 1200 جنيه، ومش اللي بيقرا ماكس اف. جابه بكام بأمانة الله؟ 1200 جنيه، ومش اللي بيقرا ماكس اف. هو ده اللي احنا بقى بنقوله بقى للمحلات: استلم صح عشان تعرف تبيع صح. واللي انت خلي بالك عشان انت تحت بتتغفل، بيخليك اللي انت تبيع غالي، والمحل اللي بيبيع ده ب 1200 جنيه والكوبي حرام عليك. لان احنا ده هنبيع منه الاوريجينال واقل من كده خالص، وكمان هنسلم العميل سعر غير كده، وهنسلم المحل سعر غير كده. 17 ماكس جراب اوريجينال بيبيعوا ب 1200 جنيه، وكمان مش اصلي ولا اي حاجه، ولا في الاي سي كمان اللي هو بيدفعه.